هويتنا العربية ولغتنا الأم التي نعتبرها. جميل هذا التشبث بالهوية التي ربما يغيب عن بال الكثيرين أنكم من أركانها وركائزها الأساسية. لابد أن نشنف أسماعنا الآن بجديد الشعر من ديوانك ولي أمل. خذينا إلى قصيدة جديدة يا ساكنة. كما قلت ربما أخذنا فاصلا عن الوطن، إذا سنتحدث عن الوطن. إلى الوطن إذا. الوطن يعني هو قضيتي في هذا الديوان، ربما أكثر قصائد تكون قصائد وطنية سواء عن الوطن الأصغر أو الوطن الأكبر كأمة إسلامية. ونحن نكون سعداء حال استمعنا إلى أكبر قدر ممكن أو أكبر عدد من القصائد إن شاء الله. القصيدة بعنوان نسمة من بلادي. نعم. قد أدمن القلب حب الأرض ما فتئت، في هذه الأرض روح أوقدت فينا، لهج اللسان بها في كل ناحية، صار الحديث بها رمزا لنا دينا، هذا الجنوب الذي يزهو بحاضرنا، ذاك الشمال الذي يشدو بماضينا، وذلك الغرب جزء من حضارتنا، والقبلة الشرق فانظر من يدانينا. وذلك الشرق فانظر من يدانينا. والقبلة الغرب. هذا الجنوب الذي يزهو بحاضرنا، ذاك الشمال الذي يشدو بماضينا، وذلك الغرب جزء من حضارتنا، والقبلة الشرق فانظر من يدانينا. وفي تبست شموخ من يزاحمه، وارى وتاريخها حيت فرولينا، أنس طبائعنا، رحب مرابعنا، طيب أزاهرنا، خضر روابينا، العز شيمتنا والبذل عادتنا، أمن الغريب وما خاب الرجا فينا، والطير هاجر في أرجائنا فرحا، والنحل أبدع صنعا في أراضينا، وفي جوانبها تنساب ضاحكة، مياهها الحلوة رقت تناجينا، ونعصر الزيت من شتى مزارعنا، ونزرع القمح في شطآن شارينا، وذلك العلم الممشوق نعرفه، وذلك العلم الممشوق رايتنا، في كل شبر لنا سام يحيينا، فالأزرق الماء من شتى منابعها ينساب يجري بها عذبا شرايينا، والأصفر الشامخ الصحراء تمثله رمز الإباء وجزء من ضواحينا، والأحمر القاني الممشوق نعرفه بدم الشهيد فقد دكت أعادينا، كل القلوب هوتها منذ أن خلقت حتى غدا حبها الصافي لنا دينا، أبقاك يا الله في الوجدان شامخة، وأشعل الحب في الأحشى شرايين. كانك هنا تتماهين مع نونية بالزايدون ومطلعها أضحى التنائي بديلا عن تدانينا ونادى عن طيب ذكرانا تجافينا، قصيدة اختزلت هذا البيت بمضمونها ومكنونها والمعاني التي أردت إيصالها. وجئت أيضا على ذكر بعض الحضارات التشادية وأسماء بعض المدن. نعم يمكن أن تقول القصيدة هي تعريفية عن تشاد. نعم. أكثر سيرة تشادية. أيوة نعم، ما قلت قبلة الشرق، إذا نحن موجودين في الغرب ونصلي باتجاه الشرق. تيبستي هو عبارة عن أكبر الجبال الموجودة في سلسلة جبلية في تشاد، يعني من السلاسل الجبلية. نعم، فرولينا هي الثورة التي حاربت يعني الفرنسيين، وهم يعني هي ثورة التي خرجت ضد المستعمر. نعم، اسمها ثورة فرولينا، وهي اختصار يعني لاسم لا أستحضره الآن. نعم. الأخريات ذلك العلم المشوق رايتنا، في كل شبر لنا سام. أيضا جئت على توصيف العلم وألوانه. نعم، ألوان العلم التشادي هي الأزرق والأصفر أو الذهبي كما هو مذكور. نعم. والأحمر، فكل لون هو يرمز لشيء معين. الأزرق هو زرقة السماء والماء، الأصفر هو الصحراء، والأحمر هو دم الشهداء.